بكم مشاهدينا الكرام، كنرحب بكم، كنتمنى من عند الله تكونوا بخير وعلى خير. الله يحفظكم، الله ينوركم، عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم السيد الميلود بالصحة والسلامة وبزايد الرزق وباش تمنيتوا يا ربي امين، وطولة العمر لكم ولوليداتكم، ويحفظ لكم والديكم واللي ميتين لوالديه الله يرحمهم ويوسع عليهم، والله يرحم والدينا وجميع المسلمين يا ربي امين، الله يجدد عليهم الرحمات. ها انتم الملوي، راني خدامه في الملوي. بالنسبة للبنات اللي راهم يسولوني كيصونوا عليا احدهم واش راك كتخدمي، واه راني كنخدم. هنايا عندي commande ما شاء الله فيها تقريبا 50 حبه ديال الملاوي ما شاء الله. الثمن ديالو 3 دراهم ونص. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو هكا الملوي في هذا السيد الميلود، مرحبا بكم والف مرحبا. الملوي ديال اختكم حدهم، كما كتبغيوه هذا هو. نتوما كما كتشوفوا الملاوي كنعجنوه بالفينو spécial وفرينه حتى هي ال force spécial، داكشي على حقو وطريقو. الناس اللي داقين الملوي ديالنا راهم كيعرفوا القيمة ديالو. والله يكبر بكم والله يحفظكم والله ينوركم. بالنسبة باش نخدموا مزيانين ومرتاحين، اللي بغى الملوي يكوموندي قبل من السيد الميلود باش نلقاو الوقت باش نخدموا الناس كاملين، ماشي واحد نخدموا له واحد ما نخدمولوش. كديك الساعات كتكون الطلب على الملوي بزايد، ولكن ما كنلقاوش الوقت حيت راني كنخدم غير بوحدي. ودابا راكم عارفين راه ماشي بحال شحال هادي، دابا راه عندي التربية الله يخلي لكم وليداتكم، راه خصني الوقت باش نوجد الملاوي ونوجد، وعندنا الطلب على البسطيله على البريوات. الحمد لله خدمتنا مشرفانا اللهم لك الحمد، والناس اللي كتخدموا عندي راكم مشرفيني وعزاز عليا وغاديين على قلبي. الله يحفظكم والله ينوركم ومرحبا بكم الف مرحبا. ان شاء الله يا ربي يرضيو الجميع، وشكرا بزاف واللي خدتكم عليا. وان شاء الله غادي نشارك معكم ملاوي بعد ما نطيبو، حيت راني صافي البلانشه ديالي كتسخن. هذه هي البليصه الرخامه ما شاء الله، هانتوما كما شفتم هذه هي البلانشه ديالنا ما شاء الله فين كنخدم. الناس اللي جاو عندي راهم عارفين الخدمة ديالي كي دايرة. الله يكبر بكم والله يحفظكم والله يخليكم معز عليكم والله يخليكم عليا. شكرا على الثقة ديالكم، شكرا على الحب المتبادل، الاحترام اللي كتحترموني. كنشكركم وكنقدركم وكنقول لكم الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة وبزايد الرزق والبركة وما تمنيتو في حياتكم يا ربي امين. دابا غادي نخليكم ونمشي باش نطيب الملاوي ديالي، ومن بعد ما غادي نسالي غادي نشارك معكم الطياب كيفاش. دابا راه عندي تقريبا بديت مع في هاد 50 حبه، بديت مع 9، دابا راها 11:10، غادي يكون مع 12 غادي يكون كامل ان شاء الله. وهذا هو النظام ديالي، وهذا هو دابا راني مع عندي التربية، كنوض بكري مع 6 كنصلي الفجر صافي كنوض لخدمتي الحمد لله والشكر لله. الانسان الخدمة ديال الحلال كيبارك فيها الله، والله يبارك لكم في رزقكم وفي صحيحتكم. واي وحده راه باغية تخدم على راسها توكل على الله وتخدم على راسها، وراه البركة في القليل وربي كيبارك ويعطي ويغني، وهو ربي سبحانه وتعالى على كل شيء قدير. الله يحفظكم والله ينوركم. ودابا غادي نخليكم الحباب ديالي العزاز الغاليين، وغادي نمشي نطيب الملاوي ديالي ونولي نشاركو معكم. ما تمشيو فين العزيز الغاليين على قلبي. هاني بديت هنا كنطيب في الملاوي ديالنا ما شاء الله. هنا البلانشه كتهز 5 د المليويات، حيت الملاوي راهم كبار تبارك الله كنديروهم، ماشي دوك المليويات اللي بحال الرزيزه غير صغار، هادو ما شاء الله راهم كبار وكيجي فن مورق على حقو وطريقو. وشكرا للناس اللي كيحمقوا على الملوي ديالي، كيقولوا لي حدهم اختي راه الا ما خديناش من عندك الملوي كيبقى فينا الحال، حيت الملاوي ديالك زوينين. كنقول لكم شكرا بزاف على الثقة، وشكرا على المتابعة ديالكم اللي كتبعوني وتشجعوني. الله يحفظكم وخليو لي اللايكات اللي كيبغي حدهم وكيعجبو الملوي ديالها يخلي لي اللايكات بزاف، وما علاش لا هذا الفيديو يطلع ويشوفوه ناس اخرين. ومرحبا بالجميع والله يبارك لكم في الصحيحة. بالنسبة للثمن راه حنا كما قلت لكم كنديروا 3 دراهم ونص على حساب الجودة ديال الطحين وعلى حساب الخدمة وعلى حساب داكشي، كنديروا حاجة زوينة وكنطلبوا الثمن ديالنا. ها نتوما ما شاء الله الملاوي ديالنا غير بوحدهم ما شاء الله كيتفتحوا، كيجيو واعرين، كيجيو top ما نقول لكمش. ومرحبا بالجميع والله يكبر بكم. هنا غادي نسالي الملوي ديالي ودوزو باش تشوفوه كي جا في الشكل النهائي. شفتوا على المشاهدين العزاز عليا، ها نتوما الملاوي ديالنا وجدوا ما شاء الله. هنا 52 حبه ما شاء الله اللي طيبتها. هنا كنخدموا بالفينو اما داري ولا نور الدار، هذاك هما الفينو اللي مزيان باش ننصحكم. كيجي فن في الملاوي، كيجي مورق وكيجي الملاوي. ها نتوما نشوفوا نفتحوا هاد الحبة معكم. ها انتم كيفاش كيجي ما شاء الله. ها هما الملاوي ديالنا، وبالصحه والراحة لل clients ديالي كيثيقوا فيا، حتى انا كنثيق فيكم. الله يكبر بكم يا اغلى مشاهدين ويا اغلى clients على قلبي، كما كتثيقوا فيا. هانتوما الملاوي ديالنا قرب لكم كي كيجيو، ما كيجيوش معجنين نهائيا، كتجي الورقة وكيجي ما شاء الله. كلشي فيه باين. هانتوما البليصه اللي كنخدم فيها، هذه هي فين كنخدم، هذه هي البليصه ديالي فين كنخدم. هانتوما هذه هي بليصتي فين كنخدم. هنا كنقعد كنقرص في هذا ال séjour، كنقرص الملوي على الطابله، ومن بعد كنوض كنطيب. هذه هي بليصه عاود اللي كنطيب فيها هنايا، هذه الرخامه وهذه البلانشه ديالي. هاني كملت ضربت لها واحد المسحة، هانتوما كما شفتوا معايا، ها هي ضربت لها واحد المسحة صافي، وجمعت له البليصه اللي كنخدم فيها. ودابا غادي نستنى ال clients ديالي، غادي نصوني عليهم باش غادي يجيو يديو المسمن ديالهم، وبالصحه والراحة. ولا لا يخطيكم عليا، الله يطول لي عمركم. خليو لي اللايكات وتعاليق زوينة، ودعيو مع اختكم حدهم ربي يعاونها على وليداتها، حيت كندير واحد المجهود على وليداتي. نحمد الله ونشكره على الصنعة ديالي، ونحمد الله ونشكره كنخدم على وليداتي بالحلال. والله يعاون كل يد كتمد الحلال، الله يعاونها، الله يعاون كل مراة مغربية، مراة مسلمة كتخدم على وليداتها بالحلال، الله يسهل عليها ويعاون. شفتوا معايا المشاهدين العزاز الغاليين على قلبي، هنا هي ال commande واجدة المالية بالصحة والراحة. هنا عندي بسيطيلات حلوين ب les filets ديال اللوز، هما مخدومين باللوز والدجاج كما كتعرفوا، بسطيله حلوة ديال الدجاج. هنا زينتها ب les filets ديال اللوز محمرين وجاو رائعين هاد البسيطلات، بالصحة والراحة لل clients ديالي، والله يكبر بكم. بالنسبة للثمن اللي رحنا كنخدموا به دابا 15 درهم، وإلا هو الدجاج شوية في الثمن رحنا غادي نرجعوا للثمن ديال 14 درهم. بسطيله كبيرة ما شاء الله، ماشي صغيرة، هانتوما كما شفتم ماشي صغيرة، بسطيله ما شاء الله تشبع. والثاني بريوات مالحين هما بالدجاج، ولكن فيهم نسمه ديال الحوت. هنا السيجار والبريوات جاو فنين حتى هما. هانتوما هنا عندي 1.5 كيلو واحد السيدة، وهادو اللي شاطو غادي نتغداو بهم حنايا، وبالصحه والراحة الكليانات ديالي. ولا لا يخطيكم عليا، الله يفرح.